جوالات، شيء كل شيء هني جاهز. ها الامور مجهزين لك 4 بلاكات لنا. لك يا فيصل. سام مو يقولون عندنا جوالات يشحنوا هني ونغرد من هنا. من ابو علي؟ 4 كذا. انا ابو جاسم. صالح ابو جاسم. وش به؟ 3 كذا. فرحان ولا قحطاني؟ قحطاني فرحان. صالح فرحان. روح يبغون. روح يبونك. خشن محمود خشن. ايوه صالح. والله عاد كذا طلبات. انا علمت رياض كويت، رياض كويت تظهرنا المسبح. والله كذا الطلبات. صح صح ما ابي الا هي. صح، ويكون منظر وراك كذا. لا حلو. ما عليه، بس تاخذ تلتفت انت تستمتع وترجع. ايوه انا ودي واحدة هنا لي بس عشان اطالع هناك. نم نزبط بس الحين الشلال حق الرجال. روح لهم. 3 كيف؟ 3 كذا و3 كذا. هنا 100 كذا عادي كذا. 100 100 100 100 100 100. قرب يا ولد. 50 و50 و50 و50. ما شاء الله كثرات خط، ما شاء الله تبارك الله. معدل ما شاء الله تبارك الله. اقول راحت. كم مسيومه به؟ 75 معدل. ايش تسوي هذا؟ كيف يا اخي؟ احمد ما خلص. ها هذا انزل ذا. كليجه كليجه. اشتر سيارة تصور كليجه مجاني. حديده ما تحتاجها صالح من ذي. هذا قد داخل عادي نزله. تطلع من مقدمه مرة، حطها في الثاني. ها نزله حبيبي صالح. ما اشوف انا وين. شفتها انبطحت كذا والله كذا. لا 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 واحدة لا خل واحدة. لا واحدة كذا بتقدم. لا ما تقدم مرة والله. ما تقدم والله. وين ذا؟ ترى ما اشوف. لا لا لا, لا اول شيء. يا ولد ايش فيك؟ يلا حط روح. اوه مرة مقدم. لا اي شيء نفس الشيء. حلو يبغى يعاند يا رجال. كم كومي وش بك راقد؟ كم كومي ماني راقد، كنت جنبك انا اللي ولد. المايك برا المنتجع مو برايم، برا المنتجع من الحين كلنا. نسيت شو اسمه. هاي صالح صالح عطلك رنطه. يلا عطوا طه. عطه واحدة اصمل. كفو خصم. لا ان شاء الله ترى على حسب الشخص. السلة حق ذي تركب معي ابغى امسكها ميت بطيح. سعد مقفي طاع دماغ. بس هذا كنا في الليل. مو ما حاطين في واحد بدوي من جنب الله حاله. احسن حاجة والله صدق احسنها في الليل. عرفت الصار ذاك واحد اول مرة يركب طيارة. حلو الكلام. شاف فيه حريم يخش الباب، قال يا ولد هذا يكون باب الحريم. شوف باب الرجال. وين باب الرجال؟ وين باب الرجال؟ هلا والله. هلا بطه شورش والله يا ابو ولا الله يبارك بايامك يا اخوي. ترى ربع عادي. يا صالح هذا اللي تحت يا عيال، هذا اللي تحت. لا وين هذا اللي تحت؟ صالح اطرق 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 اطرق. هذا اللي تحت كذا. ها اطرق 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 كذا كذا. قلبه قلبه. الله يسلمك. هذه عشان يصير لين اللي تحت. صح يلا نقول ركبها الحين. لا لا اطرق اطرق عشان تصير هذا لين. اتركوا زين بس والله قبل شيء احسن. والله ايوه. لا شوف كذا كذا جزء من الفرش. يلا كذا شوف. لا لا والله نفس. لا والله مدوها. شوف كيف هي. روح الدفة. يلا هي لها طريقتين. لا تضيقون على الواحد. ايه لا كذا. ايه عشان تمد رجولك صح. ها فتحه واحدة الاول. اول لا ايوه فك. لا فك هذه اللي عندك. ها فكها طايحة في الارض. ايه نظام كذا. الله يا محسنك. يا عيني. اصبر اصبر نشبت والله انها نشبت. الله يقلع. فك ذي. فين بعد؟ عشان ما ايوه يمين يسار. ايوه صح. نزل اسحب ديك شوي. لا نزلها نزلها. شيء المفروض إيه لا نزلها اول شيء بعدين نحطها كذا. خلي مدخلين. طيب خلنا نسحب ذي شوي. يصير هذه ويصير هذه كذا. خلنا نسحب ذي شوي، اسحبها هناك. بس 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 اسحبها، لا اسحبها. خلي الزاوية ذي فاضية نحط فيها طاولة. لا عبد العزيز عبد العزيز. خلاص اسحب. ثنتين في النص. لا هذا ممر خلاص حلو يا صالح. لا ممر. هذا ممر حلو زين. طيب هنا المعزب. قدام هذا. اي هنا مكان المعزب. صالح. صالح هنا ولا هناك؟ ممرين. ترى الرجال فيه. ها؟ ايه اكيد. والله الحلاط. والله انك صادق. والله انا ابغى حل. لا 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 خلنا اول شيء نخلص نروح ونمشي. عشان يجي ممر من هنا ومن هنا. ايش رايك؟ اللي تشوفه اللي تشوفه. لا ممر واحد يا قلبي. مصلوح ممر واحد على المدخل هنا وخلاص. تستاهل والدنيا. مكان احسن مكان نص راح مفتوح. ما فيها شيء. احسن مكان في النص. ايوه. اي ذولي عشان نحط هنا. ولا ضموا ذي وذي وذي وخلوا. خل هذا الطريق. لا هذا. الله اكبر ما حد يقدر يمشي. هذا بس طريق هذا. يا اخي ايش مكان الجلسة في النص يكون فاضي كذا. تبغى نحط ذي في ذي؟ لا لا كذا. هذه نحط في هذه. هذا معمول. فين جلسه المكان، صدر المكان على ما قالوا. صدر المجلس. صدر المجلس هو اصلا معكوس هذا. تجي فاتح كذا. ايه بس الرجال ما يجون من ورا بعد. لا يجون من هنا. لا تجي يا بابا من هناك، ادخل من هنا وروح اجلس. يلا كذا. ايه صح حلو. تعالوا. حلو. اللزه اللزه بس لا خلوها في النص عشان يجي مكان مع هنا حلو. هذا مدخل حلو. لا زيد رجال ويجي من هنا. الله لا يهينك. مرة واحدة. ايوه يجي من هنا مرة واحدة. كلام صالح صح. يدخل هنا. ايوه يجي من هناك حتى ما يقطع الرجال ولا يقطع النص. لا لا سرور رجع حساب شوي. لا دقيقة بس خلها بعلمك انا. خليه يدخل من هنا خلاص يجي من ورا ولا هنا. ايوه هذا هو. بس ترى دي راجع مرة. رجع شوي. يلا شوي. ايوه يسار شوي. يلا اسحب عشان تحط الجلسة اللي هناك هناك هذه. لا هذيك تقعد في شيء. لا دقيقة ترجع كذا صح. لحظة عاد في جلسه. دقيقة يا كابتن لحظة. ما شاء الله تبارك الله. ابعد. تقول ما واحد يقدر واحد من الفايز. لا لحظة بس. العزبة وين؟ العزبة. طيب حطه برا. لا يحتاج وزاية ترى. ايوه طيب هذه كل المنطقة ذي ازين. اي بس هي لازم يصير المنظر لازم يصير مايل وبتشوف الحين اكيد انهم قالوا لك كذا. شوف سوي كذا، حط الثانية زيها. كذا. ايوه كذا. والثانية زيها. لا تحط، لا دقيقة، لا تحط الحين يا بعد قلبي شوي استنى. لا والله العظيم من كذا. انا اتخيل اني الرجال اللي ورا. انا متخيل انه هو. طيب شوف. ما ايه لازم تجي مستوي كذا. انا علمت ليش؟ عشان ياخذ كم. لا انت تجي كذا يصير ما عاد ياخذ كله مع الجنب. ايوه صح. بس لا صرت انت زي كذا. ايوه كذا صح. ياخذ كام. احنا نفكر برضه من ورا الاشجار. ايه اجل ايش؟ لازم تجي كذا عشان يجيب وجهك ما يجيب نص وجهك. الحين اللي بيلف وين؟ اللي بيلف. لا حلوة كذا. فهمت؟ اللي الحين مثلا هذا كذا. شوف كذا خشيت. شوف ذا ياخذ كامل. كيف شوف ذا ياخذ كامل. طيبين اخباركم؟ ما يجيك مع الجنب. لا حلوة. شوف. اسحب ذي يا شو اسمك؟ شو اسمه ذا؟ الى عيني متى. لا يا ابو صلوح بيض الله وجهك. لا خلها هني. حياتك نخليها هنا في النص شوي. وين راح الرجال اللي كان مهيلة حياتك؟ وين هي؟ مهيلة حياتك بيض الله وجهك يا ابو صلوح. وجهك ابيض بعد راس. شهد بالله يا مسنعهم. شهد بالله. ولا الله يطعني يا ولا ما تجي خربط ام الجمعة الشمال. هذه لازم نعلق فيها يا ابو. وين صورتي؟ كابتن ذولي كذا عادي يقول يفقع راسي الله يطعني زي كذا عادي صح؟ نفس الشيء صح؟ والله لازم. هذا الشراني هذا الحين عادي الله يطعني يرفع راسي الله يقتلني. انا اذا حد ضيعني يا عيال تحسوني هنا. وش ذا يا شيخ؟ هذا معمول بر. اولا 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 احلى سمرة. اذا ضيعتني ما لقيتني تعال هني تحصلني. انا بلقيت هنا يا صالح عادي. اقول لك ترى فيه، شفت ابو محمد يوم جاء ذاك اليوم ترى فيه تمر في المطبخ من التمر ذاك. فيه هذا التمر هذا منه. العيون القوة الثانية عبد الله الشهراني. سماره يا سماره. والله فخمة طعمه كانه الله يذكره بالخير. والله اشتقت يا ولد انا هذولي زين طعم اقدر شيء اسمه كليجه. وذقت الكليجه القصيميه صحتي الرجيم يا حتى لينه. اشكر صالح قحطاني حبيب قلبي. سمرة يا سمرة يا اخي حليل اشتقت له. سمرة يا سمرة. اي والله اخوه ثاني راح حق يجي الخميس الغريب اتوقع والله ما ادري. بس واحد وصل ولا لا؟ كم يوم على اساس لا راح يطلع 12 ريال 12 ريال 12 ريال يحط بنزين ويفرغ. لا ولا هي الكليجه ولا يصلح ولا لا يا ربي. حياك بيجي. ها؟ حياك بيجي بكره. انا حلاق. ايوه. لا يوم الجمعة. هو موجود الحين. بس يوم الجمعة يجي ما هو بكره. بشر اذا كان بيجي يوم. هدف. ايوه والله اذا بيجي بعد موجود هو. ايوه. بس انا بشوف اذا هو موجود الجمعة خلص حلقة الجمعة. ايوه. عشان ال prime ياخذ اسبوع كامل. اضمن انه يجي. اضمن لا يسوي بنا زي ذاك الأيام. لا. ما ادري ما اشكال ما اسمه. الله يبيض وجهك يا ابو صلوح. زمان وانت ساحب علي ترى من زمان ها وانا ساحب. النعناع ترى مرة خلاص والله يا رجال. ها النعناع عرفت ذاك الشاي الاصفر الحار اللي يحط معه حركات وزنجبيل وزعفران. محمد يسوي نفسه ذا ما شاء الله. يا ولد ناخذ الماسة الذهبية. الماسة والله كرسي. وحط لنا جلسه. اجدعوا هناك. اي والله مدلعنا. ماسه. ايوه. اخيرا يا ابو صلوح. ماسيه. ماسيه ماسيه. الماسة. اول شيء يا محمد السيد الله لا يهينك عطنا المايك، عطنا الصدى. ارفع مايكك اول شيء يا اخوي، واصل عند سرك. ها؟